السلام عليكم الإخوان. اليوم تسجل القفطان المغربي رسميا في اليونسكو، ولكن الفرحة ديال هذا الحدث التاريخي ما قدش ينسيني في الناس اللي ماتوا، الله يرحمهم ويوصي عليهم. في هذا النهار هذا في فاس جوج عمارات هودوا. شكون المسؤول؟ واش عباد الله حنايا الا بغينا نديرو غير الجليج الكوزينة نبدلوه كنديرو طلب، وكيجيك المقدم وكتجي اللجنة وكتعاين الكوزينة وكتشوف واش داكشي فيه شي بيليه مهرسه ولا ما مهرساش، وكنخلصوا عليها شي 1000 درهم ولا 1400 درهم، وكنديروا هاد الطلب هذا يا عند المقاطعة يا في منصة خاصة ديال هاد الاشياء هادي. كيفاش تتعطاو بيرميات باش يبنيو هاد البني هذا بحال هكايا بهاد الشكل هذا وما كانتش شي مراقبة؟ شكون المسؤول عباد الله؟ شكون؟ واش المقدم؟ واش المقاطعة؟ واش اللجنة؟ واش جات شي لجنة اصلا ولا ما جاتش؟ واش الناس اللي كيبيعوا المواد ديال البني مغشوشه؟ الرملة ماشي هي الرملة، والسيمه ماشي هي السيمه، والياجور ماشي هو الياجور. شكون؟ ولا الحديد ولا الومنيوم ولا شكون؟ شكون السبب؟ شكون المسؤول؟ خصنا مسؤول، خصنا نعرفوا شكون، وبعجاله خصنا تحقيق.